السلام عليك، السلام عليك، السلام عليك يا بنت رسول الله، السلام عليك يا بنت فاطمة وخديجة، السلام عليك يا بنت أمير المؤمنين، السلام عليك يا بنت الحسن والحسين، السلام عليك، السلام عليك، السلام عليك يا بنت ولي الله، السلام عليك يا أخت ولي الله، السلام عليك يا عمة ولي الله، السلام عليك، السلام عليك يا بنت موسى بن جعفر، ورحمة الله وبركاته. يا فاطمة اشفعي لي في الجنة، يا فاطمة اشفعي لي في الجنة، فإن لك عند الله شأنا من الشأن، اللهم إني أسألك أن تختم لي بالسعادة، اللهم إني أسألك أن تختم لي بالسعادة، فلا تسلب مني ما أنا فيه، فلا تسلب مني